أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مشاهدي ومتابعي قناة بريق الذهب. حقائق نفسية جميلة ورائعة تجعل منك شخصا آخر. قبل أن نبدأ، لا تنسونا بدعمكم بالاشتراك والضغط على اللايك ليصلك كل جديد. اجعل عينيك على عيون الإنسان الذي تخاطبه، فللعيون لغة راقية وتلفت الانتباه. راقب ما يفعله الأغبياء وحاول معرفة أين ولماذا يخطئون، وبالمقابل راقب الأذكياء وتعلم منهم، ولاحظ أن الأغبياء يكررون الخطأ والأذكياء لا يكررون الخطأ مرتين. اختصر صداقاتك قدر الإمكان على الموهوبين والأذكياء، فهذا يجعلك تقتبس لا شعوريا مزاياهم الذهنية الراقية. اجعل القراءة ومشاهدة الأفلام العلمية والوثائقية عادة يومية أو أسبوعية أو على الأقل شهرية. لا تشغل نفسك بدرجة ذكائك، فقط كن مؤمنا بأن الذكاء هو تصرفك الواعي بطريقة ذكية. معظم أفكارك موروثة أو منسوخة. حاول تقليل هذه النسبة ورفع نسبة أفكارك الخاصة والمستقلة. حاول تقليد مثلك الأعلى أو التعرف عليه إن كان حياً، فكل قرين بالمقارن يقتدي. سرع معرفتك بكثرة السؤال وكبر دماغك بكثرة التساؤلات. ضع لنفسك خططاً تتفاوت بين ماذا ستفعل الأسبوع القادم وأين ستكون بعد 10 سنوات من الآن. ناقش الأشخاص الذين يختلفون معك، فأصدقاؤك الذين يتفقون معك لا يزيدون حصيلتك المعرفية. أعزائي مشاهدي ومتابعي قناة بريق الذهب، شكراً على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. كان معكم المعلقة الصوتية مروى مهنا. دمتم في رعاية الله وحفظه.